للولايات المتحدة الأمريكية: إذا أنت لا تستطيع أن تسوق وبيت العنكبوت الكيان الصهيوني، أو أن الكيان هو أوهن من بيت العنكبوت، هذا ما يعززها ويتكامل معها تلك الضربات التي نفذها حزب الله لأهم قاعدة عسكرية في الجولان السوري. إذن لقد أدخلت جبهة الجولان ولم تعد تقتصر الجبهة على شمال المحتل من جهة لبنان. إذن أيضا المقاومة العراقية تتكامل لكي يصبح البحر الأبيض المتوسط إضافة لمضيق باب المندب والمحيط الهندي وأيضا إذن يبدو أننا فقدنا الاتصال بالدكتور إبراهيم الرفاعي. نعود للدكتور علي الذهب. دكتور علي، هنا الآن تزامن، يعني إذا ما تحدثنا عن تزامن الهجوم بالمسيرة اليمنية لتل أبيب مع رشقة صاروخية من جنوب لبنان، وتحدث الناطق باسم جيش الاحتلال الإسرائيلي عن إسقاط طائرة أخرى من جهة الشرق قبل دخول الأراضي المحتلة. كيف تقرأ ذلك عسكريا؟